100 شباك متخصصة لفضاءات تاع الشركات المتوسطة والناشئة والصغيرة من حتى جوان 2021. المؤسسة الناشئة عندها 300 ألف دينار، الصغيرة عندها 2 ملايين دينار، والمتوسطة حتى 150 مليون دينار. نعم. في ظرف شهرين ونص القرض الشعبي الجزائري استلم 1200 ملف.